أهلا وسهلا فيكم بفيديو اليوم. بدنا نعمل إن شاء الله ليالي لبنان. إذا الحليب متوفر بالبيت وعندي كاسة سميد ممكن ينعمل أكبر صحن من ليالي لبنان ويتقدم للضيوف لأهل البيت. حلو خفيف وبيعجب الكل صغير وكبير. خلينا نشوف مع بعض المقادير وطريقة العمل. بدنا 4 كاسات من الحليب و3/4 كاسة من السميد. الكاسة اللي بعير فيها الحليب هي نفسها اللي بعير فيها السميد. بحط الحليب على النار بطنجرة زي ما قلنا 4 كاسات، وبضيف لهم 3/4 كاسة السميد. بضل أحرك الحليب والسميد بالمضرب، ما بتنقام إيدي منهم أبدا لغاية ما يغلى عندي وحبة السميد تشرب الحليب وتماسك. إذا بوقف تحريك والطنجرة على النار رح يلزق السميد ويكبتل بقاع الطنجرة وينحرق الحليب كمان. بكون طاحنة من 6 ل7 حبات من المستكة مع معلقتين صغار من السكر ناعم كتير، وبضيفهم بهاي المرحلة قبل الغليان بشوي على السميد والحليب. هلأ زي ما انتو شايفين مبين انه حبة السميد نفخة تتغير لون الحليب وقرب يجمد. بستنى شوي يغلى وبطفي تحته، بيكون جاهز هيك للسكب بالصحن. هلأ وهو سخن عطول بديره بصحن التقديم وبفرده منيح بالصحن. بحط الصحن بالتلاجة وبحضر بهذا الوقت الطبقة الثانية اللي رح تكون فوق السميد والحليب. للطبقة الثانية بحتاج كيس من كريمة البودرة، وبحط عليها نص كاسة من الكريمة السائلة المخصصة للحلويات ونص كاسة من الحليب البارد، والكريمة السائلة كمان باردة. بخفقهم بمضرب الكهرباء عبل ما تتماسك الكريمة. بعد ما تتماسك بضيف علبة من القشطة وبرجع بخفقها معهم. بدي اياهم يندمجوا هلأ مع بعض. خلص الكريمة عندي جاهزة، ما في داعي للخفق الكتير. دقيقة دقيقتين بتكون عندي الطبقة التانية جاهزة. طبقة السميد والحليب صارت جامدة، بطلعها طبعا من التلاجة وبضيف عليها الكريمة والقشطة. بتتزين بالفستق الحلبي، وأنا زيادة عن الفستق الحلبي عندي كان شوية ورد محمدي استعملتهم وزينت فيهم. بتقدروا تزينوا باللي بتحبوه، ممكن جوز، ممكن جوز هند، ممكن لوز تطحنوه، وأكيد طريقة التزيين بترجع لذوقكم. استعملت هذه القطاعة ووزعت الفستق جواتها، وكمان في عندي كان شكل أصغر حطيته على الأطراف ووزعنا الورد المحمدي. بدي أحكي لكم هلأ عن القطر. أنا عندي كاسة قطر جاهزة، قمت منها 4 معالق كبار حطيتهم بمقلة على عين الغاز. بدي يتغير لونها يصير على بني. بضل أحرك بالقطر عبال ما يتكرمل ويغمق لونه عشان أضيفه على كاسة القطر الباقية، وبتصير عندي كاسة القطر لونها زي لون العسل. ديروا بالكم بهاي المرحلة بيكون البخار الطالع سخن كتير. ليالي لبنان صارت جاهزة. بعد ما نحط الكريمة على الوجه ونزين بنرجع الصحن على التلاجة عشان يجمد منيح، وبتتقدم مع القطر الجاهز. وصحتين وعافية. هذه هي وصفتنا لليوم. أنا عارفة إنه ليالي لبنان من الحلويات المتعارف عليها، بس حبيت أورجيكم طريقتي، إن شاء الله بتجربوها وبتعجبكم. بحب يكون لون القطر مختلف عن اللون العادي، لأنه ليالي لبنان أصلا لونها كتير أبيض، فهو بيعطي هيك لون حلو ذهبي على وجهها. بتلاقوا المقادير بالتفصيل بصندوق الوصف ومواقع التواصل الاجتماعي اللي ممكن تتابعوني عليها. ما تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. شكرا كتير لمتابعتكم الفيديو للآخر، وإذا عندكم أي اقتراحات لفيديوهات جديدة بستنى تبعتوا لي إياها بالتعليقات.